Coucou les filles, j'espère que راكم bien. ماشطين 5/5. معكم ميرا من قناة ميرا ليكس. هذا أول فيديو اللي رانا نديرو بلا فوا تاعي. إن شاء الله يعجبكم ويكون خفيفة ظريفة عليكم. البنات اللي راهي جديدة في القناة مرحبا بكم، ديروا اشتراك إذا عجبكم الفيديو طبعا. بون البنات، هذا فيديو فيه بعض مشترياتي. كما تعرفوا الحالة راهي مغلوقة، ما كاينش سلعة جديدة اللي راهي تدخل المكان والو، غير راهم يبيعوا في الشيء هذاك اللي مازال عندهم. خرجت برك ندير فيه دورة خفيفة ونحيت على خاطري وحبيت نشارك معكم واش راني شريت. بون البنات، نبدو بهذه البيجاما جون، كولور هذا اللي صيفي، هذا من الكولورات اللي راني نحبها. في هذا الديسان البلون في البلون والفير، ديسان سامبل. بنات عريضة، انا نحب بيجاما هكا تكون عريضة، ما نحبهاش تكون سير طاي ولا لاطاي هكا، نحبهاش ديرونجيني، نحب حاجة نرتاح فيها. وهذا البنطلون تاعها غري، يعني نحب الكولور غري، فيه لي ميم ديسان اللي فيه التيشيرت، وفيه هذه الباندا اللي من تحت هكا تجي الباندا جون، ميم كولور تاع التيشيرت. التيسي تاعها هكا قطن، نحاول نشري حاجة قطن ديما. وهذه لاغوب السبور غري في الغوز، راني نموت على الكولور غري والغوز هكا مع بعضهم. و ديمي مانش البنات، التيسي تاعها قطن البنات. وفيها هذه الحزام اللي كنت تشوفوا فيها كجهة الحزام فيها البلاستيك هذا العريض، وفيها الجيب. انا ديما نحب الحاجه هكا اللي فيها الجيب هكا على جال بورطابل البنات، هكا ندير نحط البورطابل. وهكا الانسيني هذا تاع نايك هكا لتحت شوي. شريتها سيغ تاي، انا حبيتها هكا تكون على طاي قد ما حبيتهاش تكون واسعه. التيسي تاعها كما قلت لكم بنات قطن حنينه البنات. هي تصلح ميم ديمي سيزون، زي الوقت اللي رانا فيه. البنات شوفوا هنا من تحت راهي فيها هذه الشقة، راهي عالية شوية، ما حليش جتني نورمال في الدار بيها. ودرك مع البيجاما، تشوفوا هذه البيجاما غري والغوز، يعني نموت على الكولور غري والغوز. هذا تيشيرت تاعها غري، في هذا لي ديسان كيوت عجبني. وتيسي تاعها قطن خفيف، قطن مي خفيفة البنات، صيفية. ديمي مانش حبيباتي. وفيها هنا هكا جيت المانش طريزة هكا بالغوز مي كلير، خلاص متبانش. هذا عريضة البنات، ديما نحب بيجاما عريضة فيها هذا التريك ولا اسمه اللي يجي هذا وقت النوم، ما نعرف اسمه. وهذا البنطلون تاعها غوز، فيه لي ميم ديسان اللي في التيشيرت، مشتي بالبلون بنات. بنطلون عريض، تيسي تاعو قطن خفيف البنات كيما قلت لكم. حاجه صيفيه باهيه، كولور هكا صيفي وحاجه خفيفه للصيف بنات، روعه، سعرها ثاني ممتاز. ودرك هذه لاروب البنات اللي راهي روز كلير مع الجري، هذا ديسان جري بالبيرل جري. وفيه هنا جيت الحزام هذا البوندا هكا فيها خيط، وفيه زوج جيب بنات، هي جايه مخططه بلون وروز. التيسي تاعها هكا بارده حنينه البنات، ديمي مانش. التيسي تاعها خفيفه البنات، ممكن تبان ثقيله كي راني نهز فيها، مي خفيفه. وفيها هذا الخيط، تحبي ديرها سير طاي ولا تحبي تخليها لارج. البنات الكولور تاعها ماهوش باين بيان في الكاميرا،
راهو روز كلير البنات، وهكا جاي مشتي شوي بالغوز. وهذه بيجاما بلون في البلو، فهذا لي بوطون اللي يجي في جهة الرقبة، ودمي مونش البنات طويلة ماهيش تريكو البنات. فيها هذا لي ديسان كيوت بلون روز. تيسي تاعها بنات خشينة شوية، تبالي تاع دومي سيزون ماهيش تاع صيف. وفيها التور هذا تاع الكول بالغوز، فيها بوندا هكا في المانش بالغوز. بنات طويلة ماهيش تيشورت، كجاي كومين ليكات. ثقيلة شوي البنات، ماهيش تاع صيف. شريتها ميني سيزون كيما الوقت اللي رانا فيه، مازالت حالها شوي بارد. وهذا البنطلون تاعها غوز سامبل، ما فيه حتى تريك، ما فيه والو. غوز سامبل عريض. ودرك هذه العراق البنات اللي راهي 2 بياس، لا روب ديكولتي البنات. تيسي تاعها هكا جاي بيزو جو كخوا، نواري بلون، فيها شقة هكا صغيرة من تحت، صغيرة البنات ماهيش شقة كبيرة. شريتها على طاي البنات. تيسي تاعها بيزو مي خفيفة البنات، صيفية. هذا التيشيرت تاعها اللي في النوار، وفيه هذا الكتيبة البلون. تيشيرت تاعها عريض، تيشيرت نوار عريض البنات، يجي أعرض من لاروب البنات. تيشيرت كما قلت لكم راهو أكبر من لاروب، يجي عريض، يجي لاروب سير تاي، مي تيشيرت يجي عريض. البنات هذا جابادور غوز فونسي. البنات الكولور تاعو ماهوش كيما مبينات في الكاميرا، فيه طرزة بالبلو، فيه طرزة من جهة الكول وهكا صدر بالبلو، فيه هذوما لي بوطون ماروكان بالروز والغوز والبلون. ومام في الذراعين البنات ديمي مانش، هو ديمي مانش، وفيه لو ميم دي بوطون ماروكان. البنات نموت على الستيل لو ماروكان. البنات شريته عريض، مام هو ما نعرف كيفاه شريته عريض، انا كنت حبيته على طايمي جاني عريض. تيسي تاعو شيش هكا ثقيل شوي البنات، ماشي ملي يفسد مع الغسيل ولا حاجه. هذا البنطلون تاعو جاي ستيل عربي، بنطلون عريض بلون، وهكا جاي جهة رجل الاستيك، جاي هكا الاستيك هكا عريض يحزق شويه من جهة رجل. كما قلت لكم التيسي تاعو ثقيل، ماهوش ملي يفسد مع الغسيل، وماهوش اللي يسخن البنات. شوفوا حبيبتي، هذا الحجاب اللي راهو روعه، راني لقيتو كادو. شوفوا البنات روعه، كلاس انيق يهبل. شوفوا الكول تاعو ستيل شينوا، وفيه دي بوطون هكا تكتكات البنات زول، ويجي الصدر. بنات الحجاب مهما نحكي لكم عليه روعه. التيسي تاعو روعه، هكا فولار خفيف، جهة الحزام هنا دانتيل، فيه لي بيرل بالنوار. تحبي تخليه سيوطاي ولا تديريه لارج كما تحبي. وهذا درعيه البنات، حبيبتي درعيه كلاس روعة، صدقوني تحفة. راني لقيته بسعر روعة. البنات شوفوا هذا دي بيرل في النوار، فيه دي بيرل في النوار وبليات، وفيه هكا لتحت هكا كي
دونتيل لو ميم دونتيل تاع الحزام البنات. الفولار تاعو من نوع الباهي البنات اللي ما يتكرفصش، اللي ما يحتاج حديد ياسر البنات. ومن تحت هنا لو ميم دونتيل. هذا الفولار تاعو البنات روعه. وهذا فيه دوبلور البنات، دوبلور ثقيل اللي يهبل كما تشوفوا. هذا الحزام تاعو هنا اللي فيه هذا شرشوبات روعه البنات، روعه مهما نقول لكم ما تصوروش. راح نخليكم فوتو في الانستغرام بربي ان شاء الله. وهذا حامل المصحف البنات، كنت حابه نشريه قبل رمضان مني ما كتبش ربي، تعرفوا على ظروف اللي كنا فيها. حبيته في البنات. هذا حطب فري روعه. انا كنت حبيته في البلون ولا الغوز، ما لقيتش مالوزمون، لقيت غير مفرني هكا. قولوا لي اسكو نصبغه ولا نخليه هكا. وشريت معي هذا المصحف الملون غوز بيبي، اللي كل 10 اجزاء البنات في بكولور. ما همش يبانوا هنا في الفيديو. شوفوا البنات كل 10 اجزاء في كولور. نظن انكم شفتوا البنات، خاطر كاين ياسر في الفيسبوك وفي روعه البنات يسهل القراءه. اللهم اجعل القرآن ربيع صدورنا رب العالمين. وفوت هكا على كوزميتيك، ما كانوش خاصيني حوايج ياسر، مي فوتة خفيفه، خاطر انا شريت واش كان خاصني قبل. شريت من عند هذاك الحوانت اللي يديروا التوصيل. فوت هكا فوتة خفيفه، ماشي مزيش حوايج ياسر. شريت رولة خاطر الرولة تاعي تعبت، هذه صغيره على الرولة اللي كانت عندي مي بون معليش. وشريت هذم لي بواط اللي جايين شكل ديكور غوز كلير بنات، غوز بيبي. في هذا لي ديسان روعه، 3 بيس البنات، دي بواط تحديد. شوفوا صغيره كيوت روعه هكا. شريتهم لي بيجو ولا هكا حوايج هكا صغيره، ومن يصحوا لي كادو. وشريت هذه لي ميغوار ميم هي روز كلير، لو ميم ديسان اللي في البواط في لي ميغوار. وشريت هذا لي فيغني تاع بيوفي، هذا لو ميم اللي دايرته انا في الفارتيه. ماشيش حوايج ياسر، خاطر ما كانش خاصني حوايج ياسر البنات. ونخرجنا وما نروحش لحانوت المويعن، هذه مستحيل. درت دورة في حانوت المويعن. البنات شريت هذا البورت بيس اللي فيه دي بيس برك، اللي في الغوز والبلون ديما مع الغوز. شوفوا البنات اللي شكل اون فلور روعه، سامبل حاجه سامبل البنات. وشريت هذا شوب حبيبتي. هذا الشوب كنت حبيته في الغوز، مي مالوزمون ما لقيتش. كما راكم تشوفوا راهو في البلون. الغطاء تاعو هكا جاي على شكل تاج روعه دوري. شوفوا البنات كنت حبيته في الغوز مي ما لقيتش. شوفوا مدمنه على شوب. وهذا البنات شوب هذا الكبير اللي الغطاء تاعو الباي اينوكس. البنات كنت خايفه شويه من الماتير تاع الغطاء وتاع الباي، مي مول الحانوت طمني ثقه، قال لي ما يحولوش ما يفسدوش ما مش مضرين بربي ان شاء الله. البنات كبير ياسر. شيتو هكا على جال الجي هكا صباح يكون بارد ولا حاجه. كما تشوفوا البنات راهو بلو، ما لقيتش الغوز البنات. شريت البلو مشتي بالنوار كما راكم تشوفوا النوتات. حاجه سامبل
هكا حاجة سامبل ماشي. وهذه المفاجأة البنات، هذا شوب خطف لي عقلي. اول ما دخلت الحانوت راهو دي لي عقلي البنات. شوفوا كلاس روعة. شوفوا البنات هذا اللي يعني تجعيدات ولا كيف يسموه، كيك شغل ملبز، كيك شغل معوج البنات. في هذا لي ديسان ومشتي شويه بالدوري معاه الغطاء تاعو. كان حبيت حاجه، لقيت حاجه كيما حبيتها البنات. وهذه الكوير معها كوير دوري، غرفه دوري البنات كيما لي ديسان. وهذا البلاطو اللي هو كلاس زايد النص في الشوب، تحط تاع كاطو ولا هكا حاجه البنات. روعه البنات، راهو كلاس الاخر. وهذا شوب اللي كيوت على الاخر، غوز بالبلون. شوفوا البنات، شوفوا في هذا لي ديسان بالبلون، وفي هذا التباب بالدوري. ما تبينش بيان البنات، مي نحاول نوضح لكم. شوفوا البنات معها مغرفه دوري، ومع البلاطو تاعو والصحن تاعو لو ميم كيما الشوب البنات، وصحن ثقيل. روعه البنات. راني متاسفه كشويه التصوير وشويه رديء. بون البنات، دونك راح نوصلوا لا فان دو فيديو. سامحوني كنت شويه ستريسي خاطر اول مره ندير بلا فوتي، مي ان شاء الله المره الجايه نكون خير وخير. ما تنسوش تشتركوا في القناه وديروا جيم.